أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن تسمين الوجه بالخميرة، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تعد الخميرة من المواد المهمة جدا للجسم نتيجة احتوائها على عدد كبير من العناصر الغذائية مثل بعض أنواع المعادن كالنحاس والصوديوم والكالسيوم والمنجنيز، وبعض أنواع الفيتامينات كفيتامين ب12 وب2 وب6 وب1 والسيلينيوم والكروم. كما تحتوي الخميرة أيضا على العديد من الفوائد الجمالية حيث تحافظ على البشرة، لذلك فهي تدخل في تركيب بعض أنواع المعدات التجميلية والأدوية العلاجية. ونبدأ أولا بفوائد الخميرة للوجه. أولا، تساعد على توحيد لون الوجه. ثانيا، تقوم بتنعيم البشرة وتساعد على التخلص من الرؤوس السوداء. ثالثا، تحافظ على صحة البشرة عن طريق غلق مسامات البشرة وشدها. رابعا، تعالج حب الشباب وتساعد على التخلص من آثار الحبوب. خامسا، تعالج الالتهابات الجلدية. سادسا، تؤخر ظهور علامات التقدم بالعمر مثل التجاعيد نتيجة احتوائها على مضادات الأكسدة. سابعا، تساعد على تقشير خلايا الجلد الميتة وتجديدها. ثامنا، تقوم بتسمين الوجه عن طريق وضع ماسك الخميرة. وأخيرا، تساعد على التخلص من الهالات السوداء تحت العين. ننتقل الآن إلى نصائح للمحافظة على جمال الوجه. أولا، إزالة المكياج قبل النوم. ثانيا، الحرص على شرب الماء بشكل يومي وبكمية كافية. ثالثا، استخدام واقي للشمس قبل الخروج من المنزل. رابعا، ترك التدخين لأنه يؤدي لترهل البشرة ونحافة الوجه. وأخيرا، ممارسة التمارين الرياضية بشكل يومي. ننتقل الآن إلى وصفات الخميرة لتسمين الوجه، ونبدأ بوصفة الخميرة والماء، حيث نقوم بوضع ملعقتين من الخميرة مع 4 ملعق من الماء المقطر، ثم يوضع المزيج على الوجه لمدة 20 دقيقة. بعدها نقوم بشطف الوجه باستخدام الماء الفاتر، وتكرر هذه الوصفة مرة واحدة يوميا. ثانيا، وصفة الخميرة وماء الورد، ويتم تحضير هذه الخلطة عن طريق وضع ملعقة كبيرة من الخميرة مع ملعقتين من ماء الورد ومزجهما جيدا، ثم وضعهم على الوجه لمدة 10 دقائق. بعدها نقوم بغسل الوجه باستخدام الماء الفاتر، وتكرر هذه الوصفة أيضا مرة واحدة يوميا. ثالثا، وصفة الخميرة مع زيت جوز الهند، وتتم عن طريق مزج ملعقة من زيت جوز الهند مع ملعقة من الخميرة، ثم وضع المزيج على الوجه لمدة ربع ساعة. بعدها نقوم بغسل الوجه بالماء. رابعا، وصفة الخميرة والعسل، ونقوم بتحضيرها عن طريق مزج ملعقة من العسل مع ملعقة من الخميرة، ثم يوضع المزيج على الوجه لمدة نصف ساعة. بعدها نقوم بغسل الوجه جيدا بالماء الفاتر. خامسا، وصفة الخميرة مع الليمون، ويتم تحضير هذا الخليط عن طريق وضع ملعقة من عصير الليمون مع ملعقة من الخميرة، ونقوم بوضع المزيج على الوجه لمدة 20 دقيقة. سادسا، وصفة الخميرة والنشا، ويتم تحضير هذه الوصفة عن طريق خلط ملعقة صغيرة من الخميرة المذابة بالماء، وملعقة صغيرة من النشا، وملعقة من الزبادي، وملعقة صغيرة من زيت الزيتون، بالإضافة إلى نصف ملعقة صغيرة من ماء الورد، ونقوم بمزجهم جيدا، ثم يوضع الخليط على الوجه ويترك لمدة 30 دقيقة. بعدها نقوم بغسل الوجه بالماء الفاتر، ويفضل تكرار هذا الخليط مرتين أسبوعيا. سابعا، مسك الخميرة والحليب، ونقوم بتحضير هذه الوصفة عن طريق مزج ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية وملعقة كبيرة من العسل وملعقتين كبيرتين من الحليب الدافئ، ثم يوضع الخليط على الوجه ويترك لمدة نصف ساعة. بعدها نقوم بغسل الوجه بالماء الدافئ ثم بالماء البارد، ويتم تكرار هذه الوصفة مرة واحدة أسبوعيا. ثامنا، وصفة الخميرة والحلبة، ونقوم بتحضيرها عن طريق وضع ملعقة صغيرة من كل من الزبادي والخميرة الفورية وماء الورد، ونصف ملعقة صغيرة من الحلبة المطحونة، ثم نقوم بخلطهم جيدا، ويوضع الخليط على الوجه ويترك لمدة ساعتين. بعدها نقوم بغسله بالماء، وينصح بتكرار هذه الوصفة مرتين أسبوعيا. وأخيرا، وصفة الخميرة واللبن الزبادي، ونقوم بتحضيرها عن طريق وضع ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية وملعقة كبيرة من البيكنج باودر وملعقة كبيرة من اللبن الزبادي وملعقة كبيرة من العسل الطبيعي، ثم نقوم بخلطهم جيدا، ويوضع الخليط على الوجه ويترك لمدة ساعة. بعدها نقوم بغسله بالماء الفاتر، ويفضل تكرار هذا الخليط 3 مرات أسبوعيا. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آراءكم في التعليقات.